على بالي بليك افيك سي جوار ياك دو هو نيفو ما قدرناش نربحوا زيمبابوي، واش ندير بهم؟ نعم. انا فرحت حاجه، نعم. فرحت كي لو ميور جوار دو ماتش سيتي لوكال عطال هذا النهار جابوه ليكيب ناسيونال، الصحافه الببليك طاحوا كاع على زوتشي، طاحوا على المدرب هذا. انا المدرب هذا في البلاطو في هذا المكان، نعم، قلت لهم باللي هذا لونطرينو ما يصلحش، قلت له الزوتشي وجهت له نداء، قلت له اون ايرجونس لازم يتحول. حتى اللاعبين اصبحوا صغار في الملابس يغيروا المدرب، يعني طلبوا بتغيير المدرب. انا اللاعبين هذا ما نقدرش ننسى التمرد تاعهم. نهار حوزوا رانييري واش قالوا لنا؟ رايفات رانييري رايفات ياك ميلوف انا رايفات نهار حوزوه قالوا لنا نروحوا لنيجيريا نجيبوا لا فيكتوار. شفنا لا فيكتوار كيفاش. حفيظ رشيد راك معي عبر الهاتف دائما. صراحة ما الذي يجب فعله من أجل النهوض بالكرة الجزائرية حاليا؟ هو عمل كبير جدا ولا يكفي أن نقوله طبعا في بضع دقائق، ولكن حبيت نذكر فقط بأنه مصطفى يقول أنا مع المحليين، وواحد آخر يقول أنا مع المحترفين، وواحد يقول أنا مع في هذا المستوى لا يمكن أن نتحدث عن لاعب محلي ولاعب محترف. إذا حبينا نتكلم عن لاعب محلي اللي يتكلموا على اللاعب المحلي ينتقدوا كل يوم الدوري المحلي، اللي يتكلموا على اللاعب المحلي ينتقدوا المنتخب المحلي اللي ما قدرش يفوز على ليبيا اللي ما عندها لا دوري ولا اي شيء. خاصنا ما اعتقدش بانه السبب هذا يرجع لرئيس اتحاديه سابق او لزمن سابق، هذا لاعب محلي والمدرب هذا هو في خاص اول مباراه مع منتخب محلي وخسر امام ليبيا، ما خسرش امام مصر او تونس او المغرب او منتخب قوي. طبعا بالنسبه للاعبين نعلق فقط على مصطفى، نعاود نقول ونذكر بانه اذا ما عجبوناش لاعبين ما نستدعوهمش، ما دام استدعينا لاعبين انا نحيي هذا المدرب ونشجعه لو غدوه في مباراه جايه ما يستدعيش هؤلاء اللاعبين المحترفين. نعم. خياره هذا هو. لا اعتقد بانه المشكل اليوم هو مشكل بقينا نشخصه، بقينا لاصقين في الماضي. انا نتمنى تمر السنه هذه بسرعه باش ننساو مرحله سابقه، باش ننساو الحديث عن اتحاديه سابقه وننساو الحديث عن مدربين سابقين ونروح نشتغل ونعمل. نعم. اليوم الجانب الاساسي في المنتخب اللي راهو ناقص هو جانب معنوي وجانب روحي، ما قدرناش نعاودوا نحييوا هؤلاء اللاعبين لانهم نفسهم ما تعرفهمش فوق ارضيه الميدان يمشيوا فوق ارضيه الميدان ما يتكلموش مع بعضهم البعض. معناه كاين ملاذ وكان ليكيب ناسيونال يفوت رجلي فوق ريسبونسابيليتي يفوت رجلي ونحلوا المشكل ونلعبوا مع المنتخب في مواعيد مقبله. حفيظ حبيت نطرح لك سؤال اخير والامر يتعلق بالصحافه الرياضيه. هناك انتقادات كثيره للصحافه الرياضيه بما انه هي جزء من المشهد ككل مشهد الرياضي، فاحيانا هناك من يقول بأن الصحافه الرياضيه قاسيه وتترصد دائما الاخطاء البسيطه وتضخمها، فهل انت مع هذا الطرح هذا وتوافق هذا الراي؟ الصحافه الرياضيه في الجزائر عكس الكثير من وسائل الاعلام والصحافه الرياضيه العالميه للاسف الشديد مسؤوليتها كبيره وكبيره جدا، خاصه مع ظهور القنوات الخاصه. لا اقول بان ظهور القنوات الخاصه كانت تدلي على المنتخب، ولكن مع ظهورها اعطى للجمهور اثر بشكل سلبي على المنتخب، على المدربين، على الاتحاد، على معنويات الجماهير. اعتقد بانه دورها كان شويه سلبي، لانه خلينا نقول بانه بعض الاعلاميين للاسف الشديد ما عندهمش، لا يملكون الثقافه الرياضيه والفنيه اللازمه للاسف، وبعض الاعلاميين عندهم الكثير من الذاتيه اللي خلتهم ربما يوجهوا الراي العام الى اشياء تافهه شويه. ما ننساش ليس فقط بعض الاعلاميين، حتى بعض المحللين بين قوسين يتحملوا مسؤوليه كبيره جدا في توجيه الراي العام الى توجهات غلطه ومختلفه تماما، لانه اللي عنده راي او عنده موقف او عنده فكره لازم يستمر فيها. ليس مع روراوه تكون عنده فكره، ومع زوجتي تكون عنده فكره، مع الكاريس عنده طريقه، ومع رايفات عنده طريقه اخرى. اذا كنا يجب ان نعتقد بان المدرب هو يتحمل المسؤوليه، فرايفات يتحمل المسؤوليه والكاريس يتحمل المسؤوليه. اذا كنا نعتقد بان روراوه رئيس الاتحاديه يتحمل المسؤوليه، فان زوجتي كذلك يتحمل المسؤوليه. فما لازمش نكيلوا بالمكيالين مع اللاعبين. طبعا اذا كان اللاعب المحترف عنده مسؤوليه، فايضا اللاعب الهاوي بين قوسين عنده مسؤوليه. لا يجب ان نكيل بمكيالين. الشيء اللي رانا نشوفه اليوم هو انه شخصنا لدرجه كبيره جدا ودخلنا في صراعات
مع اشخاص وتصفيه حسابات يعني كمحللين، ونسينا الموضوعيه. لذلك نقول بان الاعلام الجزائري يتحمل مسؤوليه كبيره. من حسن الحظ عندنا شويه بعض الاعلاميين العقلاء اللي يعرفوا الاصل والفصل، ويعرفوا المهنه، ويعرفوا بان الكره هي لعبه، ويعرفوا ايضا بان المرض ليس فقط في كره القدم، المرض راهو في كل الرياضه الجزائريه عموما. مشاكل بين الوزاره واللجنه الاولمبيه، الفيدراليه الكاراتيه فيها مشاكل، العاب القوى نتائج خايبه، كره اليد نتائج خايبه، الجودو نتائج خايبه، البوكس نتائج خايبه، المرافق الرياضيه مفتريه. تصور بانه الناس يتكلم على الملاعب مثلا هذه ونخلص، تكلم على الملاعب واللي عندنا المرافق في قسنطينه، عندك ملعب ولكن ما عندكش ملعب ريبليك، ملعب وين يتدربوا فيه الناس بالعشب الاصطناعي. يعني شفنا حتى التذاكر الناس تشيلهم التقبه يعني. قوانين الفيفا لا تسمح بذلك. تصور انا واحد قال لي لو انه نظموا كاس العالم وتجي وحده فنلنديه او وحده سويديه وبرازيليه تروح تشتري تذكره للملعب حملاوي بقسنطينه، كيف راح تكون الصوره المنقوله الى العالم من ذلك الثقب؟ نحن نعيش في زمن غير زمننا. نتكلموا على الاحترافيه ونتكلموا على العالميه، ولكن ابسط الاشياء ما عندناش. قسنطينه وما ادراك ما قسنطينه، ملعب تحفه ما عندوش تيران دونترينمون وين يتدربوا فيه، لازم تديهم الخروج باش يتدربوا كيفاش بالطبيعي، في وقت انه وين الفريق الضيف ممكن يشتكيك للفيفا ويغرموك بغرامه ماليه. نعم. تتكلم ما عندكش فنادق، عندك فندق واحد في قسنطينه لازم لك 3 فنادق مينيموم من المستوى العالي لفريق الفريق الخصم ولفريقك انت وللرسميين وللضيوف وللمناصرين. وين لو يروح مناصر من البوليده يروح القسنطينه يحضر مباراه، يروح يحضرها ويرجع بعد المباراه في الليل على 12 تاع الليل من قسنطينه الى البليده يعمل 500 400 كيلومتر. فهذه الاشياء اللي لازم نتكلم عليها. نعم. اليوم المشكله ليست في زوتشي، المشكله ليست فقط في المدرب هذا، مشكله في منظومه يجب ان نقول بانها لم تتحرك تماما، منظومه رياضيه فاشله جدا لحد الان شلنا في الكثير من المجالات. نعم. والشجره كبت الغابه في وقت ما، انت قلتها في البدايه، الان تعرضت تلك الشجره، فنشوف واش راح نعمل الان. شكرا لك حفيظ دراجي، الإعلامي الرياضي والصحفي بقناة بين سبورتس، كنت معنا من الدوحة، فشكرا جزيلا لك على كل هذه الشروحات ومشاركتك معنا في برنامج 9 صباحا. شكرا. سمعت الكلام سي سعيد سلحاني، الكلام اللي قاله حفيظ دراجي. فالمدرب ربما كان مشكل في اللاعبين، فهناك شبه اتفاق على أن المنظومة الرياضية في الجزائر اعتلت، ولحقنا لدرجة أنه البطولة الجزائرية نقولها وبكل صراحة ما راهي تنتج ولا شيء، أي تنتج فقط العنف في المدرجات. لك سي قلت لك بالك في واحد النقطة ماني نختلف مع السي مصطفى، يقول باللي نعتمدوا على اللاعب المحلي، ومن جهه اخرى يقول لك كره القدم في الجزائر راهي فاشله يعني. نعم. تسمى هي ان كونتراديكسيون. دونك الا هي فاشله يقدر يعني ما يمنعناش باش يعني عندنا انا جو بونس سور سو بوين جو سوي با داكور افيك لوي. جو كرو كو l'Algérie عندها اون شانس اكستراوردينير كو دي جوار يتفورماو لهيك ونجيبوا. كاين لي رابور عامل اسمح لي ولا ما تقدرش ترفع زيمبابوي براهيمي بطايدر واش عليه وراه لابور. بصح كاينه حاجه سيكو إليا ما تنساش باللي إليا بليس دو 3 à 4 مليون دالجيريان تما. ولي جوار اللي راهم يجيونا سي اوسي يعني من الناحيه السياسيه سي كما يقولوا قدوه للشباب اللي راهو تم، اللي قادره يعني الجزائر بهذا اللي جوار اللي راه تجيبهم وبالليكيب ناسيونال قادره يعني تستغل يعني الجاليه الجزائريه في مصطفى يقول بك انا نجيبهم بالدراهم، نجيبهم بالدراهم ونجيبهم كيف خاطرش ولو ما من انت درك كي تعود انت مدرب وتقول له هاوليك عندك المدرب اللاعب المحلي وعندك الاخر. المدرب الاجنبي سهل يروح يجيب لو جوور كي على ليترونجي باسكو il est bien formé et parce que ثاني تيجو dans un grand club. نعم. ما نقدرش انايا كيما نقول ما نديش ان جوار اللي يلعب في نابل ويلعب في بورتو ويلعب في لايستر ونروح نجيب انا جوار مغمور من البطوله. عندنا حارس اللي ما عندوش فريق، عندنا هناك لاعبين يلعبوا في الدرجه الثانيه
في البطولات الاوروبيه نقدر نقولوا بالك الدرجه الثانيه تاع في بعض الاحيان انا بور الدرجه الثانيه احسن. نقدر نقول لك حتى الدرجه الثالثه البطوله تاعنا ما تسواش الدرجه الثالثه تاع فرنسا. الكلام يقولوا سعيد ما عندناش بيئه رياضيه مناسبه باش نديروا لي جوار. انا سمعت انا جو سوي داكور. انا اليوم جو سوي اريفي على كونكلوزيون. ايوا نهضروا الصح او فون دي شوز. الجوار لوكال الي ليميتي. اعطيني لابور تاع هاد لي بي ناسيونو. ندير البيلون اليوم لازم نديرو ان بيلون اكزوستيف. نعم نهضروا الصح ونقولوا وراه كاين لي لابور. انا في وقت انا علاش نحب انا جو سوي نوستالجيك بالك كيما عمي سعيد في وقت ما عباك الفريق الوطني كيجيو لنا المحترفين اون سونتي لابور تاعهم يجوي ميو كي لي لوكو. انا كي نقول لوكال بيناسيون سي بور ديفيرونسي. انا ما نديرش اختلاف بصح كاينه حاجه انا نتهمر وراه هو اللي دار الاختلاف. نعطيك مثال بسيط. سي لوي كي ا كريي سيت ديسونسيون ولا سيت كوبور. نقول لك علاش عمي سا اسكو فو تروفي نورمال تقول فريق وطني جزائري يلعبوا بلي باسبور الجيريان كيلعبوا منافسه دوليه ولا قاريه كيفاش لي بريم دو ماتش لي بيناسيونو تعطي لهم اون اورو ولي لوكو تعطي لهم اون دينار. ايا فهم لي il aura fallu que زوتشي ريكتيفي باسكو نددنا بهذا الشيء وردها للدينار كي نوليو سير البلون كاع بالدينار. هذا قانون جزائري على بالك بليك انت تروح تحمل 7000 يورو بليس دو 7000 يورو يلحيو لك لادوان. هذو لي بيناسيونو هذو كانوا يديو لي بريم تاعهم اون اورو يدخلوا في الصالون دونور. إيزيتي شوشوتي. هذه هي لا فيريتي. قول لي ان بون ماتش اللي دار محرج ملي جا الفريق الوطني سجل هدفين وثلاثه. سي مالور انا راني نقول لك اليوم محرز واش يدير وحده. اسمح لي اليوم رانا نتكلموا بزاف. انا نقول لك الخطا الجسيم اللي دار زوتشي باسكو زوتشي il incarné le changement la rupture وكان مليح وراه يكمل ولا يتساءل والله نضحك. البارح شفت الزميل رضا عباس فهنا في البلاطو قال لك الوزير اللي جاب زوتشي تضحكوش على الشعب وراه نزل من السماء كاع البوفوار اللي جابهم. الور هذا الديبا سي ان فو ديبا نحيوه كوتي بصح الاخطاء تاع السي زوتشي نقولهم لك الى في 3 زيرور وقلتهم له فاس فاس. هذا الكاتراز انا سميته له الكاتراز. جبنا الكاتراز هذا سي جوور ليميتي خسر 7 هذاك ليبوك قال لك بالليك ايفا نو ريغلي بروبليم تاع لا ديفونس. كيفاش واحد يخسر 7 يريغلي البروبليم تاع لا ديفونس. عام خسر 7 ايه راهو يلعب معليش ريال مدريد شو ديزو معليش ما تقوليش نجيبوه باش يريغلي لنا البروبليم تاع لا ديفونس. فهمتني لو دوزيام بروبليم للان انا نشفى انا ما نقدرش ننسى كسوا فيك زوتشي كسوا فيك وراه لوطرينو جوان لوكال وراه il nous a promis la deuxième erreur la troisième erreur كاين طاقم la nomination de لا كاين حكيم مدعي كاين طاقم جزائري معاه. لا نهضرك على التكنيسيان الجيريان العقده باسكو مازال العقده تاع جون بول. انا اليوم نوجه نداء ولي سيبورتور تاع ليكيب فرنسي يسمعوني ما نديوش لا كوب دافريك 2019 ما نديوهاش. اعطيني برك شويه وقتها ما نديوهاش يا عمي سعد فوز داكور ما عندناش اونيكي داكور. الكاتراز هذا ويدي 60000 يورو بار موا ملتيبلي بار 24 على بالك شحال دير 1 مليون 700 يورو وكيضرب 1 مليون 700 اسمح لي 1 مليون 700 يورو هذو نحكمهم نديرهم دون ان كونت بلوكي نروح نجيب ان ستاف لوكال. ما تقولوا ليش ما كاش المدربين باسكو سي اون انسولت بور سو كي اون سا ديبون دو ليكيب اللي راح ديرها. الا تجيب اون ايكيب كومبوزي دو جوار لوكو لا خليني انا الاطروحه تاعي تسمح لي ما يمكن تجيب دي جوار دو ليترونجي. لا مساعد خليني باسكو لازم او نيفو سي لازم الشعب يفهم. واش ندير هذا 1 مليون 700 نديرهم دون اون كاميوت نخبيهم. نعم. نجيب ستاف تكنيك الجيريان جو في با سيتي دو نو باش يقول لك بالك هو يخدم لهذا باسكو حنا تو الموند يتاكوزي كاع ماشي ملاح. المهم شوف بيسك لوبجيكتيف لا كان ياك ما نديوهاش وزدشي على بالو الكاتراز على بالو لي جوار على بالهم. الوغ واش نديرو ان ستاف تكنيك الجيريان سا فا نو بيرميتر اون شوز نديرو دي ستاج مونسيوال بلي جوار لوكو
باسكو الخدمه الجوار لوكال الي دوي مي ترافاي با سي ان فينيو شبع دراهم. هاد لا نوفيل جينيراسيون تاع لي بريزيدون، هاد الكارثه تاع لي بريزيدون دو كلوب هما اللي عفنوا الجو في كره القدم الجزائر. عبالك ما يجيبوش لي زونترينور كومبيتون. انا اليوم كي تشوف برك ان بتي بيلون، كي تشوف بنزكري ماهوش خدام، كي تشوف مناد ماهوش خدام، بوعراطه ماهوش خدام، موسى ماهوش خدام، سعدان ماهوش خدام. علاش؟ باسكو هما ما يسفون با ليسي. خليني نكمل لك. كي تروح لاكان ياك كيل سوا لو ريزولتا 2 ربحت 1 مليون 700 اورو. هذاك 1 مليون 700 اورو جي خرجهم حطهم سور لا طاب، جبنا كرون اونترينور on va engager les éliminatoires de la Coupe du Monde 2022. سي سعيد نفس الكلام تاع مصطفى معزوزي. عندنا جمال ماضي في الماضي، عندنا ماضوي اللي جمال منا جمال منا قدامى إغيل مثلا. فعندنا ربما كفاءات. أو سعدان راح لكأس العالم ومدرب محلي، ف علاش دائما احنا قاسيين ولكن مع المدرب المحلي وكل شيء محلي. واش تحب نقول لك؟ نعطيك ان اكزومبل في 2001 دو زونترينور كي تي كون ميم تاع ليكيب الاخر دخل لي فيستير il avait en face de lui بن عربيه بالماضي اتسيتيرا. تخليهم باش واش قال لهم؟ قال لهم الاعلام لي سبور تاع الاعلام راحت. سمح لي سي سعيد، حتى سعدان قالها بلسانه، قال ربحنا في 2010 بدعاوي العزايز. اسمع نقول لك حاجه. انايا فيف اون ايكيب اللي ما تلعبش بيا وتربح. اسمع كي نولي لا بوليميك هذه كاع الضجه هذه والله في وقت الورا قسما عظاما سواء مع ليكيبس مع رايفاتش ولا مع بوركيف كي نتيليمينا ولا نخسروا ولا في اون بون دوزيام ميطون. شوف اون كابيتاليزي من لو جو. مي حنايا تيليمينينا جبنا ان بوان من لاكان قال لك والله غير اون في اون بون بارتيسيباسيون مع لي لوزيتش. قال لكم كيفاش هكذا الله يهديكم. قلت لك الاخطاء تاع زوتشي. قلت لك لا بروميير هذا الكارثه هذا لونترينور الا لقيت الحاوز اون اورجونس اون اكسترا اورجونس يلاقي روح اريتون المسار. دوزيام دي شونس تعيين تيكانوي على تيت دو لانتيتي. هذا التصرف لا انتقادات. اسمع وتشبيب هذا درك شعار برك تشبيب هذا نجيبوه برك ابلي كي تجيب لي جون. تروازيام ايرور مونيمونت. انا كنت ندافع من اشد المدافعين الماجر بصح خلاص سي بون تو تايم ليميت. انايا كي كان يقول لك الوراوه ياك هذا ماجر يهضر بزاف لي بلاطو يوري لنا واش يعرف يدير. انا جو ماتوندي ايفالويرون دو لا ريبونس سي ماجر باسكو ماجر سي ان مونيمون سي ماجر سي اون ريفيرونس عنده اون ستاتيو في الاف سي بورتو. انا عن بالي au lieu d'accepter le poste de conseiller un poste de بريستيج. انا عم بالي قبل يقولوا هو اللي يقولوا الصيت يقولوا انايا جو سوي ان تكنيسي اعطيني اون ايكيب ناسيونال نحكمها انا جو سوي ان نوم دو تيران. il a accepté cette mission. ça veut dire هو كيلك بار il a raison. ça veut dire في التيران انت ما تقدر دير والو. هاوليك لي زيرو هادو لي سو باي كاش. ربما قبل ما نكملوا الحصه مونوبوليس نعطي لك الكلمه سي سعيد سلحاني. ففي دقيقتين واش تقدر تقول لنا يعني حول هذا الاقصاء؟ انا حبيت نقول لك قبل على لي زونترينور الجيريان نقولها ونعاودها يزون بوزوان دو ريسيكلاج الاخر. بصح مالوريزمون لو بروبليم تجيبهم انت في ليكيب ناسيونال وهما ما راهمش يدربوا حتى في الانديه. هذه يعني لا كونتراديكسيون باش تكون. مي قلت لك وعلاش عام الساعه جي دي لي ريزون. نو داكور سي دي بريزيدون فوايو. Bon, sur l'élimination, on a été éliminé depuis longtemps, mais هاوليك كاين اوبجيكتيف. هادو كاين المنافقين ما يقولوهاش. انا ما شوف عبالك رانا دون اسمحي يزيد لك عبالك لي كريتيكي. اسمع لي كريتيكي الوراوا يقول لك محسوب على الشي لي كريتيكي الشي يقول لك محسوب على الوراوا. سي مالورو. انا قلت لك في جوان جي دي بلي سي اون اوكين شانس دوطون بلو كو لا كومبوزون تاع الجروب الاخر. بون
quoique, bon, il y a beaucoup de gens maintenant, ils pensent que le départ d'Alcaraz est... Non, c'est pas une solution, mais je ne sais pas si c'est la solution. هذا هو المشكل الكبير. مانيش عارف إلا هذا هو الحل. باسكو درك الكراز هذا وين بدا يفهم يعرف كرة القدم الجزائرية أو يبدا يعرف لي جوار اتسيتيرا. Maintenant إلا هذا وين بدا يعرف وتحاوزوا تجيب واحد آخر il va mettre encore plus de temps pour connaître encore les joueurs et le football algérien. On va encore perdre. نديروا التقاشف عمي سعيد. نربحوا المليون 700 مليون. شكرا لك سي سعيد سلحاني. مصطفى معزوزي يشار لي بأنه نشرة 10 وزميلي فتح خوخي راح يزعف علينا لو كان ما نعطولوش الأذان ومن بعد. لكن أنا جانسيست باش تعطي لي كلمة في 30 ثانية. كلمة نجاوب الزميل حفيظ الراجي. سي تماكي كومام كي كانوا لي شان بريفي خاطر كنا في أحادية الرأي. بكري نتوما اللي كنتوا توجهوا الراي العام باسكو كانت غير لان تي في على بالك انا جامي ننسى وجامي نسمح للسلطه كي كانوا خسرنا 4-0 مع ليجيبت لاري لا مانيير اللي نوزون باتيو بالفوتبول وجهوا الراي العام ردوا كلش على كوفي كوجيا. دونك حنا رانا نهضروا الحقيقه. كاين بعض المنافقين صح مي لا بليبار الحمد لله يحبوا بلادهم. انا نهضروا الصح. بكري ما كناش نهضروا الصح. بكري توفا بيان مدام لا ماركيز درك نكريتيكي زوتشين كريتيكي وراه والحمد لله ليسونسيال ما نكذبوش نقولوا الحقيقه. هذا ما كان. هناك خبر اللي يقول لي الآن عبر في التحليل أنه الفيفا راح تعاود تبرمج مباراة جنوب إفريقيا مع السنغال. أيوه أي صح بسبب الحكم. Oui, c'est une bonne chose. C'est une bonne chose. هذا أحمد peut-être il va commencer à combattre la corruption. Non, c'est la FIFA parce que le chef visionnaire il avait donné un penalty qui n'en était pas. وفي 10 ثواني أنت ما تحبش كلمة لي فيناك. ما نحبش لي فيناك ما نحبش لي فير ما نحبش محاربين الصحراء. محاربين الصحراء ما كاش الكيرة في الصحراء. لي فير ils sont pas mûrs. لي فيناك حاشاكم c'est un animal qui pue.